السلام عليكم الاخوان. المهم هنا عندنا هاد لي زيكزامبل ولا هاد التصحيح ديال الكونكور ديال لونو بالنسبه لتكنيسيان سبيسياليزي في الالكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي. المهم راه عندنا هنا دابا لا سويت ديال ليكزامبل ديال 2015. كيف ما كنشوفوا في هاد السؤال شنو قالوا لنا لو كوبلاج دو ترانسفورماتور تريفازي او بريمير اي او سيكوندير. يعني كنشوفوا انطلاقا من هاد الشيمات اللي هنايا. دونك هذا راه ايطوال وهذا زيكزاك. دونك لا ريبونس الصحيحه اللي هي ايطوال زيكزاك. هنايا عاوتاني قالولنا دون لوتيل graphique graph le symbole suivant représente. يعني المهم هاد لو سامبول هذا شنو كي يغوبريزونتي، علما بان هاد لو سامبول راه كنلقاوه فاش في الجرافسات. دونك حنا هنا في المهم هاد الاشكال هادو كاين ربعه اللي هو كاين اون كونفيرجونس اون او، اون ديفيرجونس اون او، اون ديفيرجونس اون اي مع اون كونفيرجونس اون اي. دونك المهم هنايا عندنا لا ريبونس الصحيحه اللي هي اون ديفيرجونس اون اي. هنايا عاوتاني قالولنا في هاد لو سامبول سي كونتر بريزونت. يعني المهم انطلاقا من هاد لو سامبول، انطلاقا من هاد لو شيما كيبان لنا بان هنا كاين ان تومبوريزاتور. دونك حنا كيف ما كنعرفوا انه هو واحد التومبيراتور اللي هو فيرمي. داكوغ. يعني هنا كنشوفوا انطلاقا من لي ريبونس. المهم راه غنحط لكم هنا في الجنب الانواع اللي كاينين. يعني هنا كنشوفوا بان هنا عندنا نيت نورمالمون فيرمي اللي هي عندنا ان كونتاكت تومبوريزي اللي هو هذا نورمالمون فيرمي روتاردي ا لوفيرتور. يعني هو يعني حنا المهم فاش كنجيو كنأكسيونيو هو يلا كيحسب باش عاد غادي يجي تحل. داكوغ. دونك لا ريبونس الصحيحه اللي هي ان كونتاكت تومبوريزي نورمالمون فيرمي روتاردي ا لوفيرتور. هنايا عاوتاني انطلاق هنا قالوا لنا عندنا ان فيران vient de casser. Le magasin me prévient qu'il n'a pas le bon modèle, mais Anora pourra faire le travail provisoirement. يعني انطلاقا من هاد لا كيسيون شنو قالوا لنا بان راه عندنا واحد الفيران تهرس. ملي حنا مشينا للمغازا ما لقيناش نفس نيت الموديل، ولكن كاين نيت ان اوتر باش نجيو نديبانيو. دونك هنا قالوا لنا هنا اش النوع ديال لا مونطونونس. دونك هنا بما ان هاد القضيه فيها غير ديباناج دونك اللي هي بالياتيف. داكوغ. عاوتاني انطلاقا من هاد لا كيسيون اخرى شنو فيها قالوا لنا لا طونسيون دو سورتي في اس دو شيما سويفونت بو سيكسبريمي. يعني انطلاقا من هادو الشيما هذا شنو كنشوفو بان هذا راه سيتان امبليفيكاتور. داكوغ. يعني كاين خمسه تقريبا ديال لي زامبليفيكاتور. دونك هنا لا ريبونس الصحيحه اللي هي في اس كتساوي في 2 موان في 1. هنايا عاوتاني عندنا à l'entrée de pont la tension U est sinusoïdale alternative de fréquence 50 هرتز. المهم عطاونا هاد U دي تي شحال كتساوي. المهم عطاونا هنا هاد لو بون يعني فيه نيت لي ديود وفيه نيت لي تيريستور. قالولنا هنا بالنسبه لا كيسيون قالولنا كو فو لا طونسيون موين. يعني حنا كيف ما كنعرفوا لا طونسيون موين شنو كتساوي في اس ماكس على دو بي عامل واحد زائد كوس في نتاع هاد الزاويه. دابا حنا هاد لا طونسيون موين هي انت راه كتعلق على حساب اش مبون هنا عطاوك. داكوغ. المهم حنا غنحسبوا هادي مني غنجيو نحسبوها مثلا غنحسبها غير باش ما نطولش في الفيديو. يعني انطلاقا من الريزولطا شنو لقيت قيس 103. دونك لا ريبونس الصحيحه اللي هي 103. كيف ما كنشوفوا هاودي في اس ماكس اللي هي 230 اللي كاينه هنا عندنا 230 فوا الراسين دو 2 هذيك هي في اس ماكس على دو بي عامل واحد كوس. نعاود ندير هكا عامل الكوس في ديال هاد الزاويه اللي كاينه هنايا كدير هكا كتلقاو في لا ريزولطا 103. دونك هذه هي لا ريبونس صحيحه. عاوتاني انطلاقا من هاد لا كيسيون قالولنا لو موتور ا كورون كونتيني est alimenté à partir d'un réseau alternatif monophasé ou triphasé par l'intermédiaire de redresseurs à diode suivant de bloc 2. قالولنا شكون هو هاد لو بلوك 2 اللي هو هذا. يعني حنا هنا كيف ما كنشوفوا عندنا اليمونطاسيون ا كور التيرناتيف كتدخلنا الريدريسور. يعني
رودريسور شنو كيدير؟ يعني هو كيحول لنا مناش من الترناتيف للكونتيني. عندنا الفلتراج، يعني المهم هاد لو رول تاع الفلتراج يعني هو اللي كيحيد نيت لي بارازيت في السينيال. ابخي عاد عندنا هاد لو بلوك الثاني اللي هو شنو هو، يعني شكون هو هاد الكونفيرتيسور الاخر. انطلاقا انت عاوتاني شنو كتشوف هنا الموتور عطاوك واش كورون الترناتيف ولا كونتيني. بما انه كونتيني دونك هنا غادي يكون لها الشر. علاش لها الشر؟ حيت هو كيحولنا مناش من الكونتيني للكونتيني فاريابل. دونك لا ريبونس اللي هي لها الشر. عاوتاني هنا في هاد لا بلاك سيناليتيك ديال الموتور شنو قالوا لنا اسانكرون تريفازي اكاج انديكي كو ديزيني اس اي. يعني المهم قالوا لنا هاد اس اي اللي هي ودي هنا كتلقاوها. قالوا لنا شنو كتعني. المهم كيف ما هادي انت شنو كتعني بالضبط؟ كتعني سي ان سيستيم دو ريفرواديسمون ديال الموتور. الا لقيتو عاودوا حفظوا هاد لي ديزينياسيون راح يقد في اي لحظه يقد يحطوهم. دونك حنا نتلا ريبونس صحيحه كيف ما قلت هنا بانه سيستيم دو ريفرواديسمون. بالنسبه لهاد لا كيسيون اخرى قالوا لنا هاد لو شيما سي دو سو بريزونت لا كوموند دا موتور ا كورون كونتيني. موتور ا كورون كونتيني type serré. Les contacts K1 K11 et K12 assure H. يعني شنو كي اسيوريو. دونك هنا كيف ما راه باينه زعما هادي يعني K هادي K11 و K12 يعني هما شنو كي اسير منا لانفيرسيون دو سونس دو روتاسيون. هادشي اللي كيديرو. بالنسبه لهنايا عاوتاني قالوا لنا هوت فريكونس ان كوندونساتور سو كومبورت تيوريكمون كوم. يعني هو تيوريكمون كيفاش داير اصلا، يعني هو دا كوندونساتور كيفاش داير، يعني هو بحالاش يعني بحال شي كونتاكت اللي هو اوفير، يعني هاكا المهم كونتاكت عادي اوفير. دونك لا ريبونس صحيحه اللي هي هادي. هنايا عاوتاني قالوا لنا لا سورتي كيلون دي اون باسكول دي. كيلون تاع هاد لا باسكول دي علاش كتمشي زعما هي اللي هي prend la même valeur que l'entrée D au front actif de signal d'horloge. هنا عاوتاني قالوا لنا quel type de production adapté pour un produit unique en grande quantité. donc اللي هو production par projet. هنا عاوتاني قالوا لنا dans la désignation normalisée suivante ان جي جي اس 420 15. قالوا لنا هاد لو نومبر 15 شنو كيعني؟ يعني شنو كيديزيني اللي هو لو بورسونتاج دالونجمون. المهم هادو غتلقاوهم في لي فامي دو ماتيريال. هنا عاوتاني في هاد لا كيسيون شنو قالوا لنا كيل élément qui convient le mieux à la définition suivante sollicitation exercée sur une pièce par deux couples opposés. يعني هنا قالنا بان عندنا واحد دو كوبل اوبوزي. باغ اكزومبل بحال اللي عندنا الاربر ديال الموتور مع الاربر ديال نيت ريسيبتور، يعني هذا كيدور في هذا لو سونس وهذا العكس ديالو. يعني قالوا لنا هنايا قالوا لنا هنا مثلا يعني شكون هي زعما الظاهره هذه، واش لا كومبريسيون واش فليكسيون واش سيزايومون واش تورسيون. يعني هنا نتلا ريبونس صحيحه اللي هي تورسيون حيت الظاهره لا تورسيون يعني هي هاد الاربر داير هكا وهاد لوطخ داير هكا، يعني هذيك هي اون تورسيون. يعني المهم هذا داير هكا والاخر داير نيت بالعكس. هنايا عاوتاني قالوا لنا لونغل دو بريسيون بور ان انغروناج نورماليزي ا دونتور دروات اللي هي في ستاندار. يعني حنا عندنا في ستاندار اللي هي 20 دوغري في ستاندار. شوفوا هاد لي زوطخ قالوا لنا هنايا كيل اي لو نوم de traitement thermique dont le rôle est d'augmenter la dureté d'une pièce en acier اللي هي لا ترومب زعما هي اللي كتساعد في داكشي ديال الاحتراق ديالها. ولا المهم يعني هادشي هذا يعني خصكم تدخلوا داكشي ديال سميتو لا فامي دو ماتيريو اللي هو فيه زعما كيتكون من لي زالياج فيغو لي زالياج نو فيغو. يعني المهم تعمقوا في هذاك الكور راه خصو تلقاو المهم تقريبا هاد الكيسيون تاعش. هنايا عاوتاني الكور نتاعش الكور ديال لي ليزون ميكانيك. هنايا قالوا لنا لو شيما سي كونتر سامبوليس اون ليزون، يعني هذا اش من ليزون انطلاقا من هذا. دابا هنا انت كيف ما كنلاحظوا في هاد ليزون هو راه ما عندوش يعني هو عنده هنا غير واحد
لا ترانسلاسيون يعني كي يدوز بحال هكا واحد لا روتاسيون، ولا مهم غير ترانسلاسيون اللي هو هذا النيت شنو كيتسمى بيفو غليسون. بيفون غليسون هذه هي نيت لا ريبونس تاعها. وشكرا. المهم تقريبا دابا راه صحينا هذا النص الباقي. اي اكزومبل المهم عندي غنحاول ندير ليه نيت لا كوريكسيون. المهم الا بغيتو نبقى نحطو كومبلي نحطو كامل، ولا نبقى نجي نقسمو نتوما اللي قلتو ليا غنديرو ان شاء الله.